السلام عليكم ورحمة الله. أعزائي غادي نقومو بالتصحيح ديال هاد التمارين. السلسلة اللي كنا ديجا يعني حطيناها في واتساب، حتى اللي ما عندوش السلسلة ووصل لهاد الدرس هذا وبغى يشوف يعني لا سوليسيون ديال هاد التمارين، يحاول أول حاجة يوقف لا فيديو، يكتب التمارين عنده، ياخد عنده التمارين يكتبهم، من بعد عاد يتبع، عاد يكمل معنا التصحيح. داكوغ. غادي نحاولو نبداو بلو بروميي، هذا كيندرج في الكور ديال لي سيستيم. غادي نحاول نبدا بلي بروميي زيكزارسيس. داكوغ. غادي نخدمو ليكزارسيس 1. في l'exercice 1 شنو عطاني ان سيستيم. on considère le système suivant. on considère le système suivant. فوالا عندنا هاد لو سيستيم هذا. السؤال الاول قال لي لي نومبر. السؤال الاول قال لي لي نومبر x égale à 10 y égale à 2 واش ce sont des solutions ديال لو سيستيم ou bien non. d'accord. باش نعرفوا هاد لي دو نومبر واش ils sont solutions ديال لو سيستيم، شنو غادي نديرو؟ اول حاجه غادي نمشيو لو سيستيم اي x غادي نعوضو بالقيمه ديالو اللي عطاوني اللي هي 10. 45 في 10 بلس 30 fois y c'est-à-dire 30 fois 2، ونحسب هاد العدد شحال غيعطيني. غنشوفو واش غيساوي 510 ولا ما غاديش يساوي 510. داكوغ. اي جو كالكول حتى في لا دوزيام ايكواسيون. 27 fois 10 بلس 20 fois 2. الا لقيت هنايا نفس العددين، غادي نقول ان هاد لي دو نومبر فيريفي لو سيستيم، سينون تنقول انهم ما كيفيريفيوش ليا لو سيستيم. 45 fois 10 هي 450. plus 30 fois 2 اللي هي plus 60. d'accord. la deuxième il y a 270 plus 2 fois اللي هي 40. d'accord. et je calcule 450 plus 60 il y a 510 هي 510. très bien. تحت في نفس العدد. مزيان. ولكن واش مزيان حتى لتاني 270 plus 40 واش غادي تعطيني 316. 0 plus 0 c'est 0, 4 plus 10 c'est 11, 7 هنايا 1. c'est 310. d'accord. 310 ماشي هي 316. هاد لو سيستيم ولا هاد لي دو نومبر il ne vérifie pas le système. d'accord. غادي نقولو ان x égale 10 et y égale 2 ne sont pas une solution du système نسميوها 1. le système نسميوها 1 du système 1. elles ne sont pas des solutions. غادي ندوزو لا دوزيام، يعني le deuxième point. عطاني دابا d'autres nombres اللي هما x égale 8 et y égale 5. طلب مني قال لي هادو اسكو سو سون دي سوليسيون او نو. باش غنتاكد من هادو واش سو سون دي سوليسيون او نو، غادي ندير لا ميم شوز. جو في هاد لي دو نومبر غادي نمشي نعوضهم في لو سيستيم ديالنا. غادي نشوف 45 فوا x اللي عطاوني هنايا هي 8 بلس 30 فوا 5 واش غتساوي لنا 510. و لو دوزيام 27 x plus 20 fois 8 plus 20 fois 5 واش غتساوي لنا 316 ولا لا. جوست هنايا باش ما نطولش انا في لا فيديو جو فيغ لي كالكول يعني بالكالكولات. 45 fois 8 plus 30 45 fois 8 اللي هي 360 plus 30 fois 5 اللي هي 150. d'accord. تلقى 510 وهي اللي عندي في الاول. d'accord. je calcule في la deuxième. 27 fois 8 plus 20 fois 5 اللي هي 316. تلقى 316. c'est la même chose. 316. c'est la même chose que هاد les deux systèmes. شنو درنا؟ عوضنا x و y في les deux équations، لقينا كيحقق ليا les deux équations. d'où ولا كنقولو alors x égale 8 y égale 5 est une
solution de notre équation, là, de notre système, du système, le système numéro 1. D'accord? Donc, passons c'est-à-dire le sual tani, ou le 2. Donc, un système, les voies 2x plus 3y égale 16. Donc, 5x moins 2y égale 21. Ouais, t'as des couples, d'accord? T'as des couples. T'as 8, 0. T'as 0 moins 10,5. T'as 3,1. T'as 5, c'est pas des virgules, pardon, mais c'est des virgules qui n'aident. Donc, voilà. Donc, شنو بغينا نفيريفيو ان هاد لي كوبل شكون فيهم اللي هو، يعني شكون اللي هو كوبل لي سوليوشن وشكون اللي ماشي سوليوشن. داكوغ. دونك غادي نخليكم نتوما ديروا لي كالكول ديالكم، يعني نفس العمليه اللي درنا هنايا. غادي نعوضوا اكس، غنشد لو كوبل الاول نعوض اكس ب 8 و y نعوضو ب 0. دونك شحال تعطيني 2 في 8 هي 16، وهنايا نعوض عاوتاني ب 8. دونك 5 في 8 سي فوالا موان 2 فوا 0. دونك اللي هي ما غتعطينيش يعني ما غتعطينيش غتعطيني 5 في 8 هي 40، ما غتعطينيش 21. داكوغ. دونك الاولى هادي ني با اون سوليوشن. داكوغ. ابخي غادي تمشيو تعوضوا عاوتاني ب 10.5. دونك غادي نعوضوا ب 10.5 سي ناقص 10.5 باردون. دونك غادي نعطيو هنايا 0 و 3 في 10.5. دونك هي 30 فاصلة شي حاجة. دونك هنايا غير من ليكواسيون الاولى ما عطاتنيش 16. دونك حتى هادي سي ني با اون سوليوشن. غادي نشوفو 3 و 1. دونك 2 فوا 3 هي 6 بلس 3. 6 بلس 3 ما واصلاش 16. دونك حتى هادي ني با اون سوليوشن. دونك نشوفو 5 2. دونك 5 2 2 فوا 5 سي 10. 3 في 2 6. دونك 10 بلس 6 هي 16. دونك هادي حققت لي ليكواسيون الاولى. نشوفو ليكواسيون الثانيه. 5 فوا 5 سي 25 موان 2 فوا 2 يعني موان 4. دونك 25 موان 4 كتعطيني 21. دونك هادي هي لا سوليوشن اي لا سوليوشن دو سيستيم. داكوغ. دونك من هاد الربعه ديال لي كوبل لقينا ان هادي فقط هي اللي سوليوشن ديال l'équation ديالي. وندوزو ليكزيرسيس نيميرو 2. دونك في ليكزيرسيس نيميرو 2 كما كتشوفوا فهو عطاني دي سيستيم. داكوغ. دونك عطاني دي سيستيم وقال لي ندير لا سوليوشن ديال هاد لي سيستيم، نحاول نعطي لي سوليوشن ديال هاد لي سيستيم. تري بيان. دونك غادي نبداو بلو بروميير سيستيم. دونك لو سيستيم اللي سميناه ا. دونك عندي x كتساوي 3y موان 5 et x moins 5y تتساوي ليا 7. داكوغ. دونك لو بروميير سيستيم غادي نديرو بيان سور طلب مني هنايا في هاد ليكزيرسيس طلب مني نخدم بلا ميثود ديال لا سوبستيتيسيون. يعني في السؤال الاول طلب مني لا ميثود دو سوبستيتيسيون. شنو هي لا ميثود دو سوبستيتيسيون؟ هي انني غادي نحاول نشوف واحد من هاد المتغيرات، هاد من لي فاريابل، نشوف وحده بدلاله الثانيه. الا لاحظنا هنايا في هاد لو سيستيم الاول عطاني x ها شنو كتساوي بدلاله y. دونك ثاني ايطاب اللي تنديرو هو ان هذيك الاولى، هذيك لا فاريابل الاولى كنخليها بحال هكا، انا ما عارفهاش نخليها حتى نمشي نحسب لا فاريابل y. كيفاش غادي نحسب لا فاريابل y؟ غنرجع لهاد ليكواسيون. هاد x هذا غادي نعوضو بالقيمه ديالو، يعني ما يبقاش x غادي يولي سميتو 3y موان 5 حيت هاد القيم متساويين. داكوغ. موان 5 y تتساوي ليا 7. اي غادي نمشي دابا نلقى y شحال تيساوي. دونك x قلنا غادي نخليوه حتى نحسبو y، وهنايا نمشي نحسب y. دونك 3y ناقص 5y هي ناقص 2y. هاد موان 5 غادي نرجعها للجهه الاخرى غتعطيني غترجع بلس 5. داكوغ. اي نحاول نكمل هنايا شنو كتعطينا x هي 3y موان 5. هنايا y شنو غادي يعطيني؟ y كيساوي ليا 7 زائد 5. شحال كتساوي؟ يعني نديرو هنايا 7 زائد 5 هي 12. دونك هي غتعطيني 12 مقسومه على ناقص. باش نحيد هاد ناقص 2 y غادي نقسم عليها ناقص 2 y اللي كتعطيني 12 على ناقص 2 y هي ناقص 6.
داكوغ. انا لقيت y دابا شحال كيساوي، عاد نمشي نحسب هنايا لو x ديالي. دونك غتعطيني x شحال كيساوي، سي 3 مضروبة في ناقص 6. دونك 3 مضروبة في ناقص 6 حيت y وليت كنعرفو ناقص 5، و y بيان سور حسبناه لقيناه هو ناقص 6. الوغ لا سوليسيون ديال لو سيستيم غادي نلقاو ان x شنو كيساوي، 3 في ناقص 6 سي ناقص 18، ناقص 18 ناقص 5 سي ناقص 3، ناقص 23، و y هي ناقص 6. دونك لا سوليسيون ديال لو سيستيم ديالي كنكتبها بحال هكا، سي لو كوبل ناقص 23 و ناقص 6. داكوغ. هكا كنكون لقيت لا سوليسيون ديال لو بروميير سيستيم. دابا الا بغيت نتاكد، حيت نقدر نكون غلطت مثلا في الاشارات ولا غلطت في لي كالكول ولا سي بوسيبل حتى انني نكون انا غلطت، انا اللي كندير هنايا صحيح بوسيبل انني نكون غلطت. دونك جوست باش نتاكد غادي تمشيو هنايا ترجعوا هذا لو سيستيم وديروا نفس العمليه اللي درنا في ليكزيرسيس 1. غتعوضوا اكس بناقص 23 وتعوضوا y بناقص 6 وتشوفوا هادشي واش متساوي، وفي نفس الشيء يعني في ليكواسيون الثانيه وتشوفوا واش متساوي، هكا باش كنقدر نفيريفي او نتاكد واش سوليسيون ولا ماشي سوليسيون. داكوغ. نمشيو لو سيستيم، لو دوزيام سيستيم اللي هو بي، اللي رمزنا ليه بي. دونك شنو عندي هنايا 2x بلس 3y ايكال 8، وعندي في ليكواسيون الثانيه y تساوي x بلس 1. دونك في هاد ليكزيرسيس هذا دونك مازال طالب مني نفس الطريقه اللي هي لا سوبستيتيوشن. غادي نلاحظ انا واحد الحاجه هنايا، ان عندي اصلا y حسبناه بدلاله x. داكوغ. سيتادير هاد لو سيستيم ديالي دابا y بحال وليت كنعرفو بدلاله x، غادي يولي لي هنايا سي 2x بلس، ما غاديش نكتب هنايا y غنعوضو بالقيمه ديالو اللي هي x بلس 1 كتساوي 8. وهنايا غادي نخلي y بيان سور حتى نمشي نحسب عاوتاني في هاد الحالة، حتى نمشي نحسب x عاد نجي نعوض في y. داكوغ. دونك غادي نمشيو نحسبو هنايا 2x بلس 3x بلس 3. دونك كنشر هاد العدد شحال كتساوي ليا 8، و y كتساوي لنا x بلس 1. داكوغ. دونك لو سيستيم ديالي غادي يولي هو 5x، دونك 2x بلس 3x هي 5x كتساوي 8. هاد زائد 3 إلا رجعت عليها غادي ترجع ليا ناقص 3. داكوغ. و y غتساوي ليا x بلس 1. نقدر ممكن نحسب هادي 8 ناقص 3 هي 5. داكوغ. إذا x شنو غادي يساوي ليا، x باش نحيد هاد 5 x غادي نقسم عليها هنا، هي 5 مقسومة على 5 اللي كتساوي 1. و y شنو كيساوي ليا، دابا عرفت x القيمة ديالو كنعرفها، غادي نعوضها هنايا. هادشي علاش كتسمى لا سوبستيتيسيون. غنعوضها هنايا غتعطيني سي 1 بلس 1 اللي هي 2. إذا لا سوليسيون ديالي شنو هو لو كوبل x فيه 1 و y فيه 2. قلنا بيان سور الا بغيت نعاود نتاكد غادي نجي هنايا ونعوض في لو سيستيم ديالي، نعوض x بواحد و y بجوج. الا عوضت x بواحد هنا غتعطيني 2 زائد 3 في 2 اللي هي 8. دونك 2 زائد 3 في 2 6، يعني 2 زائد 6 كتساوي 8. في الثاني عندي y قلنا هو 2 كتساوي ليا x شحال عطيناه 1 زائد 1 راه فعلا كتساوي ليا 2. وها انا تحققت من ولا خدمت ساليت لو سيستيم ديالي. داكوغ. دونك ندوزو لو سي. دونك في لو سي هنايا شنو عطاني، دونك سي عطاني واحد، دونك فوالا عطاونا ان سيستيم اللي فيه دابا لي فاريابل ديالي ما سماهم لياش x و y، سماهم ليا a et b. داكوغ. وغادي نخدمو بنفس الطريقه، غادي نخدمو بلا ميثود دو سوبستيتيوشن. داكوغ. غادي نخدمو بلا ميثود دو سوبستيتيوشن. داكوغ. دونك شنو غادي ندير، شنو هي لا ميثود دو سوبستيتيوشن. غادي نشوف انا هنايا في لو سيستيم كتبان ليا b كتساوي 2a زائد 4، b كتساوي 3a ناقص 5. داكوغ. دونك 3a ناقص 5 شي حاجه اللي هي، دونك غادي نشوف، دونك غادي نشوفو هنايا، غادي نشد هاد b هادي ونعوضها بالقيمه ديالها اللي عطينا هنايا. دونك b القيمه ديالها اللي لقينا هنا شحال هي 2a بلس 4 كتساوي 3a موان 5. داكوغ. وهنايا في المعادله الثانيه غادي نخلي b كما هي بدلاله a. هذه هي المعنى ديال لا سوبستيتيوشن، يعني وحده عرفت القيمه ديالها غادي نمشي نعوضها هنايا ونخلي هذه حتى نحسب a، عاد نجي نرجع نحسب b. داكوغ.
دونك شنو غادي تعطينا؟ جوج ا ناقص 3 ا. دونك غادي نجيب 3 ا اللي هنايا غتعطيني هي ناقص 3 ا كتساوي 5. هاد 4 غنرجعها للاتجاه اللي غتعطيني ناقص 4. وهنايا ب هي جوج ا بلس 4. دونك شنو غادي يعطيني لو سيستيم؟ جوج ا ناقص 3 ا هي ناقص ا كتساوي 5 ناقص 4 اللي كتساوي ليا 1. داكوغ، سيتادير ا شحال كتساوي؟ دونك ناقص ا فوالا، دونك 2 ا بلس 4. دونك باش نكمل هنايا، سيتادير ا كتساوي ليا ناقص 1. نضرب في ناقص هنا وفي ناقص هنا. إلا كانت ا كتساوي ناقص 1 بشحال غتساوي ليا؟ غتساوي ليا جوج في ناقص 1 زائد 4. داكوغ، دونك ا كتساوي ناقص 1 بشحال غتساوي لينا؟ جوج في ناقص 1 هي ناقص جوج زائد 4 هي جوج. دونك لو سيستيم ديالي ولا لا سوليسيون ديالي شنو هي ناقص 1 في ا اي جوج في بي. داكوغ، هادي هي لا سوليسيون ديالنا ديال هاد لو سيستيم. دونك ندوزو لو سيستيم لو ديرنيي سيستيم اللي هو لو سيستيم دي. دونك لو سيستيم دي، فلو سيستيم دي شنو عطاني فيه؟ دونك عطاني دونك عطاني دابا دو زوطخ فاريابل اللي هما u i v. دونك 2u بلس 5v اي 2v موان 5 تتساوي u وهادي كتساوي 7. داكوغ، عندي جوج ديال لي فاريابل، عندي لا فاريابل u وعندي لا فاريابل v. داكوغ، دونك لا فاريابل u اي لا فاريابل v. بغينا لا سبستيتيون. شنو هي لا سبستيتيون؟ قلنا هي غادي نمشي لوحده من هاد لي دو زيكواسيون ونعوض واحد من المتغيرات، واحد من لي فاريابل بدلاله الفاريابل الثانيه. كنلاحظ انا هنايا في هاد ليكواسيون الثانيه ان هاد العدد شنو كيساوي او، يعني هاد او اصلا بحال حسبناها بدلاله في. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نجي هنايا نعوض او، غنعوضها بهاد القيمه هادي، يعني بجوج في ناقص 5 زائد 5 في كتساوي 7. ولتحت هنايا شنو عندي u كتساوي هاد العدد اللي هو 2 في ناقص 5. دونك غادي نخليه هنايا ماشي مشكل. داكوغ، دونك الا قلبت هادو بجوج راه مكاين حتى شي اشكال. سيتادير لو سيستيم ديالي دابا شنو غادي تعطيني؟ 4 في موان جوج في 5 اللي هي 10 بلس 5 في كتساوي 7. وهنايا غتعطينا u كتساوي 2 في موان 5. سيتادير لو سيستيم ديالي شنو غادي يرجع؟ 4 في زائد 5 في دونك هي 9 في كتساوي لينا 7. وهاد ناقص 10 إلا رديتها ليه غتعطيني زائد 10 اللي هي 17. داكوغ، و u شنو كتساوي؟ سي 2 في موان 5. دونك كالكولون دابا هاد في شحال غتساوي ليا؟ إلا بغينا نحيدو 9 غادي نقسمو هنا على 9. في دونك كتساوي 17 على 9. داكوغ، اي u شنو غتساوي ليا؟ دونك هي في غتساوي ليا 17 مقسومة على 9. اي في هاني حسبتها. دونك u شحال غتساوي ليا؟ غنعوض في بالقيمة ديالها اللي هي 17 على 9 موان 5. دونك نكمل لي كالكول ديالي. في غادي تلقاو فيها 17 على 9 و u شحال غادي نلقاو فيها؟ دونك essayons de faire les calculs. دونك فوالا جوج في 17 على 9 ناقص 5 دونك تلقاو فيها موان 1.22. داكوغ، سينو كتوحد المقامات باش تلقى عدد كسري. اللي كيهمني انا ان لا سوليسيون ديالي شنو عندي في u هي ناقص 1.22 اف في هي 17 على 9. دونك هذه هي لا سوليسيون ديال لو سيستيم دي. et on passe le deuxième exercice يعني في لا فيديو بروشين.